Nice. وانا عايز العاب كتير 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 العاب كتير كتير وانا عايز 100 موزه يحبوني يا اغبيه لو كان معايا فلوس كتير او عربيه موديل السنه دي او العاب كتير او 100 موزه 100 موزه يا مفتري كنت لقيتوني بالمسبح ده طب موزه واحده
وان بالون، تو بالون، ثري بالون، فور بالون. I'm sorry. I'm sorry. Can somebody give me a hug?